احنا النهارده موجودين عند تكه، جايين نجرب الفراخ بتاعته اللي بيعملها بطريقته الخاصه. يلا بينا نشوفها. احنا طلبنا النهارده عند تكه وجبه مكونه من 6 قطع فراخ مع الرز بتاعها البسمتي الاصفر، ونزل معاها كول سلو، نزل كمان شوربه مشروم، نزل توميه، نزل مخلل، ومعاها لتر بيبسي، وكمان نزل مع الاكل ده كله العيش البوري اللي هو متميز بيه. تمام. هنجرب بقى الشوربه، نبدا بالشوربه ونجرب كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف الشوربه دي. هي قوامها كويس حلو، نقول بسم الله. هي جميله، شوربه كريمه مع المشروم، حلو قوي. شوف بقى ايه فراخ. نبدأ الصدر، نغرقه تومية. هي بصوا، هي الفراخ عند تكة هنا هو مشهور بالفراخ بتاعته جدا، لان الفراخ بتاعته مميزه قوي في خلطتها. هو بيضيف عليها ليمون، يعني داخل التتبيله بتاعته ليمون، والليمون ظاهر جدا وديها مزازه حلوه. وكمان تسويه الفراخ بيسويها بطريقه مش عارف بيسويها ازاي، على فحم ولا شوايه ولا ايه بالظبط، عاملها بطريقه جميله جدا. نشوف كده الفراخ من غير اي صوص ونقول بسم الله. جميله قوي. والصدر المفروض ان هو يبقى ناشف، لا الصدر بصوا طري ونازل منه عصاره جميله قوي كده. مش عايز اقول جوسي ولا اقول الكلام ده، لا اهي طري. بص الصدر نازل منه زي صوص كده. قرب كده الكاميرا شادي، بص شايف اللمعه دي؟ ده صوص كده نازل، صوص نازل من الصدر، مع ان الصدر المفروض يبقى ناشف. عايزين نشوف الكولسلو بتاعته هل حلوه زي المطعم التاني الشهير ولا لأ؟ لا حلو، مظبوط على الشعرة. والرز بتاعه رز مش ناشف برضو، مبهر كويس وطري جدا، ومفلفل. الورك بتاعه عامل ايه؟ هنقول بسم الله. نقسم بس الدبوس عن الورك. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يا جماعة، على فكرة الفراخ عند تكة مختلفة عن أي فراخ هتاكلها في حتة تانية. جميلة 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 من هنا لبكرة. أنا بصراحة عجباني، عشان كده دايس فيها. اهو عايزين ندوق العيش. بسم الله. العيش هش جدا. العيش ده بيستوي عن طريق ان هو بيتحمر في الزيت. افتكرت هيبقى ناشف من جوه. لا مش طري كده. بص بتاعه كده مره كمان. هو طري جدا وهش خالص من جوه. بص كده، خش بالكاميرا جوه، هش جدا. نقطعه ونرولهم اهو، بس عشان محدش يقول لك انت بوظت الرغيف ومش بوظت اهو. هي اللقمه الكبيره دي بص ممكن نعملها كده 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 عشان اوريك ان الرغيف اكنك بتاكل فطير مشلتت مش عيش اهو. بس بقت قد ايه؟ على فكره تكه الوحيد اللي شفت عنده عيش بوري، معرفش في مطاعم تانية بتعمله ولا لا. الحمد لله. دي كانت نهايه الفيديو بتاعنا في مطاعم تكه، واشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.